تحير لي واش ندير لهم العشاء وما يكون عندي لا دجاج لا لحم، نروح نجري ندير لهم هاد الكراتان تاع المقله، يجي مشمخ وغير في نص ساعة يكون عشايا وجد. شوفوا عندي ثلاث حبات بطاطا اللي نقطعهم مربعات صغيرة، نفرغهم في bol، نتبلهم بالملح، فلفل اسود، كركم وزنجبيل مع شوية زيت، ونحطهم يطيبوا في ال four ولا في ال air fryer. ونجيب مقلة ندير فيها شوية زيت، نقلي فيها حبه بصل مع فلفل حلو، وكي يتقلاو نزيد الثوم مع شوية tomate concentrée، رشه ملح، فلفل اسود، ونقليهم شوية. ومن بعد نمرق بنص كاس ما، نخليها تكتك. وهنايا البطاطا كانت تقلات تجي طايبه هايلة، تقدروا même تفوروها. نزيدها على الخليط تاعي مع المعدنوس، ونزيد عليهم زوج علب من تونه ريكامار. استعملت وحده اللي تجي ب la sauce piquante باش يجيني شوية حار، والثانية درتها ب la sauce tomate، هكا راح يزيد النص في الكراتان تاعي. خلطتهم وجيت هنايا كسرت ثلاث حبات بيض وزدت عليهم نص كاس من la crème fraîche ولا ديروا الحليب مع رشه ملح، فلفل اسود، ونروح نفرغهم على الكراتان تاعي بعد ما نديرلو fromage slice ولا ديروا واش حبيتوا، ونغرقوا مليح بهذاك البيض وندخلوا شوية لداخل باش يجي الكراتان تاعي متماسك. ومع الاخر درت له رشه من ال fromage râpé ونقفل عليه بالغطاء على نار قليله حتى يتماسك ويذوب الفرماج. نزيد له رشه معدنوس من فوق، وابن كراتان رايحين تاكلوه راهو واجد. غير خبي la recette، على بالي رايحين تحتاجوها في الصيف. وهذا ما كان.